عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين الرحمن الذي جعل العربية أشرف اللسان وأنزل كتابه المحكم في أساليبها الحسان، وهي لغة من تخلد في الجنان من أهالي الإيمان والعرفان، والصلاة والسلام على حبيب الرحمن وعلى آله وأصحابه أصحاب الإيمان. أما بعد، فيا صاحب الفضيلة رئيس هذا الحفل الكريم ومقدمها البديعة الفكر السليم، ويا زملائي الأعزاء من جمعهم هنا الرحمن الرحيم، نحن نتشرف بقدومكم وحضوركم النبيل العظيم. أيها الحفل الكريم، إنه قد يسرني أن أقدم إليكم محاضرة وجيزة حول موضوع مهم، ألا وهو أهمية اللغة العربية. أسأل الله تعالى التوفيق لإلقاء الخطبة حول هذا الموضوع. أيها الجمع المبارك، إن اللغة العربية لها منزلة رفيعة ومكانة سامية في نفوس المسلمين، فهي أشرف اللغات وأعلاها وأكملها وأبقاها، وكفى بها مجدا وشرفا بأن الله سبحانه وتعالى اختارها لأشرف كتبه وآخر رسله، فبها نزل الله القرآن الكريم، وبها تحدث خاتم النبيين، وهي مفتاح علوم القرآن والسنة، وبدون إتقانها والتعمق فيها والاطلاع عليها لا يمكن فهم القرآن والسنة جيدا. وإن اللغة العربية لها مكانة عالية في الإسلام، فهي جزء من ديننا وحضارتنا، بل لا يمكن أن يقوم الإسلام إلا بها، ولا يصح أن يقرأ المسلم القرآن إلا بالعربية. ولا يمكن لي في هذه العجالة وقراءة القرآن ركن من أركان الصلاة التي هي ركن من أركان الإسلام. أيها المستمعون الكرام، ولهذه الأسباب عني السلف باللغة العربية وعلومها، وحثوا على تعلمها والنهل من معينها، ولهم أقوال كثيرة في ذكر أهمية تعلم اللغة العربية، ولا يمكن لي في هذه العجالة أن أستعرض هذه الأقوال كلها، وإنما أقتصر على ذكر بعض الأقوال التي تحثنا على الاهتمام والعناية باللغة العربية. فقد قال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. ويقول عمر بن الخطاب رضي الله عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. ويقول الإمام ابن كثير رحمه الله: ينبغي لطالب الحديث أن يكون عارفا بالعربية. انطلاقا من هذه الأقوال أيها الإخوة في الله، يجب علينا أن نهتم بتعلم اللغة العربية وأن نجتهد في إتقانها. أيها الإخوة في الله، إني وصلت إلى نهاية كلامي، فأترككم في حفظ ورعاية ربي، وإلى اللقاء لو قدر بقائي. يا أحبابي، أبلغكم سلامي، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.